السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك حبيبي؟ الله يخليك. عندي قطة ابي انفلونزا. متزوجة هي؟ نعم، مطلقة. كم طفل عندك؟ اثنين. سهلة، ماشي، استريح حبيبي. الله عليك يا علي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بيطري مو؟ لا، بتشرش. مبين من وجهك الحيوان. شنو؟ اقول من وجهك ممتاز، مبين بيطري. حبيبي. عندها هاي شوي مريضه. ايش فيها مريض؟ ما قاعدة تجيب. يعني قيس ضغطها في الولاء هاي. حبيبي، انت تعرف هاي شنو؟ اول ما تجيب هاي، اول شيء، ثاني شيء انت جناين لو هيك؟ دكتور، غير هاي بزون تعرفها تجيب، قيس ضغطها، ست قيس ضغطها. حبيبي، اول شيء هاي مو بزونه، مو بزونه هاي. ثاني شيء ما تجيب. راح اقيس لك ضغطها وتوكل بقى. عليك بس، عليك بس دكتور، بس مو معتني بيها والله. شنو صار، زينة؟ دكتور، شنو هسه؟ غير اكتب لي وصفه شيء، بس هاي يعني تجيب؟ انا اكتب لك وصفه، بس انت تدري يا وين تعيش؟ يا راد لها شيء فوق النخاط تعيش دكتور، شنو؟ ايه، وجيب لها موزتين همينه. شنو السالفة دكتور؟ حبيبي، راح اكتب لك وصفه. يلا اكتب لي وصفه. خلي يتزوجها كلبين وزرافه. انت كافي جد تلغي، كافي لا تلغي. يلا خذها. كأنك مرض تموت، كأنك مرض ها؟ وخذ بزونتك هم وياك. ما تصير، كأنك مرض. شو المراضي؟ شنو اكتب عدل وصفه عدل يعني؟ حبيبي، كتبتها كتبتها، روح. والله صاحبك جد يلغي. روح روح. دكتور، ما خلص العلاج؟ حبيبي، انت بدك تحكي بعد دواك بعد ما جاي. والله جد يلغي هواي. انا خلص هذا الزبون، يلا. كافي لا تلغي، يلا كافي. هسه شنو يعني دكتور؟ حبيبي، اعطيتك هاي الوصفة، بس الزمها الزمها وخذ بزونتك وروح. هسه انت شو بيك، عصبي صاير؟ مو عصبي، انت خلصتني منه، هذا خلصني بالدواء مالته يريده. وهذا وايد انت ليش جد يلغي؟ حبيبي، دواك بعد ما خلصان. جد تلغي كافي، وانت لا تلغي كافي، عيب عليك. حبيبي، اعطيني فلوس قياس مال الضغط وروح. كافي لا تلغي، انت وجهك بيطري انت وجهك؟ لا، بنشرشي انا اقول لك. كل شيء ما اعطيك، عالج لي هاي، يلا عالج لي. ما اعطيك فلوس. حبيبي، انا اعطيك فلوس، انا اعطيك فلوس وخذ بزوتك وروح. انت صاير بيطري، عيب عليك. هذا وايد وانت قاعد هناك. حبيبي، اوقف هسه، خلص. خذ فلوسك، خذ وجهك، سوي اول شيء عالج روحك، هاي بيك سوفان بالرقبه، عيب عليك. حبيبي، تعال تخلص وصفتك. إيه، الحمد لله والشكر، صار لي 3 ساعات انا عبالك. حبيبي، رجال دوختني. يلا بسرعة بسرعه، يلا يلا. حبيبي، لا تصيح. يلا. ايش قلت لها؟ ومتزوج وعنده طفلين، والثاني جاي بالطريق. هذا الصوت من يوم جيت عليك. جاي. انت شو تسوي؟ ايش قاعد تسوي؟ حبيبي. انت مو ما تلغي، رجع، انت ما تدري البطة مالتي. شنو ما ما وجهك هو انت بيطري. زعمه؟ او عدل وش رقبتك بعدين، انت مو ما تلغي. البطة موتها مالتي، استخرتها. هذا؟ اي، هذا موتها. لا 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 لا. ما ماتت. تموت. موت عندك البطة.